اهلا وسهلا ومرحبا، صباح الخير عليكم وعلى سلامتكم. شوفوا، شريت هذا الفلتر للعين وقلت bon، قالوا لي مليح، شكروا لي فيه، mais حبيت نسقسيكم شكون يعني استعملاته ولا اللي عندها في الدار ولا عندها une idée عليه، تقول لي est-ce que مليح ماشي مليح، يشد ما يشدش، le filtre يطول ما يطولش، مليح le goût تاع الماء. يعني اللي عندها une idée عليه ماذا بيا الا تقدر يعني تفيدني. وانا مازال ما ركبتوش ومازال ما شفتش واش فيه واش ماشي، راح نديرو في العين تاع الكوزينة. اليوم نهار جديد، اليوم نهار جديد. شوفوا، عولت البارح و décidيت ونويت، قلت اليوم نبدا régime. C'est bon، رانا في سبتمبر، وانا قلت في سبتمبر وشنو، ما حددتش la journée، ما حددتش la date، قلت سبتمبر وخلاص. ايا مادام حنا le 10، قلت pourquoi pas نسيي نبدا نحاول à l'avance، نشوف بالك ربي يجيبها في الصواب. ايا décidيت، قلت اليوم ندير des tartines ب les avocats. Bien sûr، كي نوض الصباح deux verres d'eau tiède، حاجة باينه، مع عصره تاع القارص. القهوة حليب تاعي خديتها 2 heures après، ما خديتهاش تمتم. الفطور تاعي راهي 2:30، هذا بدا يضرب لي شوية في الراس الجوع. قلت هيا نروح نوجد الفطور ديالي وندير صيام متقطع 11 تاع 16 ساعه. الهضره تلفت لي، قلت ندير صيام متقطع تاع 16 ساعة vu que انا عندي l'expérience فيه. Donc رحت نوجد الفطور تاعي avec un grand amour، un grand amour. هذيك الخضره، هذيك l'avocat plutôt، كيفاش قطعتها، كيفاش يعني خديت الوقت ديالي avec patience وكامل. قلت ن préparer حاجة بنينه، حاجة مليحه، حاجة تشبعني، حاجة تقنعني باش ما نحسش روحي ندير régime. Bien sûr، معاها شوية تاع خضره، شوية بصل، شوية طوماطيش. قلت اليوم ندير فطور صحي وندير deux tartines يشبعوني ويكونوا بنان. قلت لكم كلي يعني اراده ومعوله والنيه، كلش كلش موجود، كلش موجود، اراده وحماس وكاع وكلش. وراني صابره، وراهي 2:30 وراهي تلحق 3. قلت لكم صعيبة هي شويه، facile à dire mais صعيبة شوية في la pratique، mais راني شاده jusqu'ici، راني شاده. Les avocats على بالكم نحبهم، هما بنان وفيهم le bon gras وحاجه صحيه. قلت décidيت هيا c'est bon، ça y est كلينا كلش، خلينا دوك نبداو شوية حاجة صحية ونطلعوا شوية في صحتنا. وهادوك les avocats قلت لكم كيفاش راني نشوف فيهم، لو كان يطلقني واحد عليهم دوك يروحوا بالمغرفه، يعني ما يلحقوش même pas حتى les toasts. Alors حبه طماطش بنينه وشابه. شتو كي تكونوا دايرين ريجيم، هذيك الخضرة شحال تبان لكم شابه، ويبان لكم هذيك les couleurs، وتبان لكم هذيك الطوماطيش اللي كنتو كي ما تخسروش فيها في فريجيدير، تبان لكم حاجة كبيرة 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 كبيره. المهم كيما راكم تشوفوا، يعني نوجد في الحالة avec un grand amour، avec un grand amour. ودراري bien sûr كتعرفوا اللي كيديتهم شوية تاع مقارون ودرتو يعني ب thon tomate، تما فرحتهم، عجبهم الحال. راكم تعرفوا عفسه هكا les pâtes بال thon، العرس العرس. Voilà، قلت لكم الى حد الان يعني راني في راسي في المخيخ تاعي راني لاباس. شوفوا هذيك الخضرة شحال شابه، قلت لكم شحال هايلة كي تكون هكا تكونوا دايرين ريجيم. هيا ما عليناش، قلت لكم راهي قريب 3، ويعني طولت في الفطور تاعي. قلت ندير صيام متقطع تاع 16 ساعة ولا 20 ساعه، pourquoi pas. انا عندي l'expérience، يعني ماشي كيما واحد جديد، واحد جديد يبدا ب 12 ولا ب 14 ولا ب 16، انا عندي l'expérience. شوفوا انا نستحضر في هذاك ال moment اللي كنت préparer به هاد les avocats. نحن les avocats نحبو نموت عليهم. شوفوا كاين تاع l'importation، كاين تاع local تاني. تاع local يجوا شوية صغار mais حلوين وبنان. يعني زيت زيتون، bien sûr زيت الزيتون باش هذيك اللمسه، هذيك la touche، هذيك يعني نشعر اليوم، راني نشعر الجوع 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 في اللعب، الجوع في اللعب. قلت لكم préparيت العفسة الحية avec un grand amour، واني نقول c'est bon، ما خليت المشوي، ما خليت البوفي، ما خليت الطمينه، ما خليت المسمن، كليتهم كاع، درتهم كاع. C'est bon، ça y est، كل واحد يجبد روحه شويه، ولا واش قال؟ كان نجبدو ولا نقعدو غير، لازم نجبدو شوية روحتنا. هيا راني نصبر في روحي، رحت جبت هذه تاع الكحلوش، ايا رحت جبت فيها الخبز حقه حقه، وزعما زعما زعما خبز complet complet، اللب complet، ما عليناش، يعني كل خلر ربحتينا. قلت لكم الى حد الان tout va bien، الحالة راهي على السيطره، يعني راهي مسيطرة في الامور. يا ودي يا ودي، كاش كيما الماكلة واعرة واعرة واعر، الريجيم ماشي ساهل ماشي ساهل، surtout les débuts، surtout les premiers jours. الاول الزوج راسي راح بدا يوجع، يا يما حكمتني الدوخه، قلت معليش هذا السكر اللي ما كليتوش اليوم، معليش تكون وارف راني شاده تاع بالسيف. واش نقول لكم، ما عليناش، هاني مكملة يعني في ال projet تاعي انتيك ومعوله وكاع وكلش، والفريجيدير راهو فارغة، باش ما تكونش كاينه la tentation، frigidaire راهو فارغ. قلت معليش الا خلات نقولوا هكا مع العشية وغلبتني يا سيدي كرشي وحبيت ناكل ما نلقى والو، ما كاش ما كاش، normal باش نصبر، باش ما تكونش كاينه la tentation. هي normalement كان كاين la volonté، frigidaire même يكون معمر نحل حاجة ما تزعزعني وحاجه ما تخلعني، بصح على بالكم بلي هذا الشيء مستحيل مستحيل، impossible impossible. شوفوا هذوك les tartines العزاز الهايلين البنان الحنونين جاوني، قلت لكم يشهوا يشهوا، على بالكم l'avocat حنونه وبنينه وحلوه. قلت لكم كليتهم انا كي ناكل ناكل يعني بالعقل avec tendresse بعقلي، يعني حتى يعني هي حاجة مليحة على كل حال باش تشبعي. هما شوفوا انا كليتهم شبعت، الحق ولله نقول la vérité ما نكذبش، شبعت. هيا ما عليناش، قلت لكم داري كلختهم بشوية تاع المقارون العفسيس، et bien sûr tout à fait normal المقارون dans un temps normal، يعني ولا في نهار واحد اخر اللي ما كنتش داير ريجيم بالك ما نخزرش كامل فيه، ما ندورش كاع عليه، ما نستعرفش كاع به، كاين الشوا، كاين les brochettes، كاين هادي، كاين الحلو، كاين طمينه، كاين كلشي. et ben اليوم كي عاد راني دايرة ريجيم، هذاك المقارون كيفاش بان لي، واش نحكي لكم واش نقول لكم، بان لي مشوي، بان لي بيفتاك، بان لي ما على شنو، بانت لي فيه واحد العفسة ولا واحد la saveur يعني غير عاديه، يعني m'a attirée حق، يعني كان يقول لي كوليني، ما عليناش كلينا تبسي كيما قال واحد صغير. على كل حال دقنا ما جاياش ما جاياش، ما ناكلوش يزعف علينا. هيا ما عليناش، قلت ما كليتش بزاف مقبله، معليش شوية تاع مقارون ما دا ما جاب، بصح هذاك شوية تاع المقارون اللي ما دا ما جاب راح فتح لي الشهية، parce que انا في راسي كنت مديسيديا ناكل هادوك les toasts وما نزيدش ما نعاودش. ابداوني التخيلات واش درت، شوفوا مزيان كان les restaurants اللي يديروا les livraisons، بانت لي على les sushis، شوفوا هادوك les couleurs، شوفوا هادوك الالوان الجميلة، هادوك الالوان المتناسقه، ما قدرتش ن résister، ما قدرتش. fromage، saumon، قلت معليش اليوم وغدوه نبدا ريجيم، اليوم معليش خليني نشبع، نجي انا les sushis ماشي حاجة يعني كبيرة، ناكل نشبع نبرد قلبي ونبدا غدوه نهار جديد وريجيم جديد كيما كان الحال. يعني حطيت هادو كامل قدامي وبديت نقضي عليهم واحد بواحد وبردت قلبي وقلت غدوة العيد، وعلاش على نهار وش فيها، ما عندي عرس يستنى فيا، ما عندي عراضة، ما عندي والو، خليني نبرد قلبي، انا جيعانة اليوم وغدوة نبدا ريجيم. هذه هي الديقة اللي قلت لكم، لو كان تشوفوا هذا شحال بنين، هذا لو كان تشوفوه شحال بنين، واش نقول لكم. شوفوا انا نحب، كنت نشري toujours على سوشيما تاع سعد حمدين، oui تاع سيدي يحيى، سيدي يحيى على كل حال، وعلى la Cité asiatique نتاع شراقه. mais هذا ديكوفريتو جديد وشوفوا صدقوني très très bon. واش عجبني فيه تاني، هذه c'est la deuxième livraison، واش عجبني فيه يعني les portions كانوا كبار الله يبارك. bon الاخرين بنان حنونين وكاع وكلش وقديمة معاهم و clients تاعهم، mais يعني الحبات كانوا quand même شوية صغار، يعني toujours نزيد une boîte. وعلى ولادي تاني ياكلوا معايا les sushis. شوفوا هذا روعه، هذا روعاسيون، هذا وخداسيون، هذا واش نقول لكم، ما قدرتش، سمحوا لي نروح ناكل نبرد قلبي، غدوه ان شاء الله نبدا ريجي ما فيها والو، نهار ما دا ما جاب. l'équipe نقول لكم ان شاء الله زهيتكم شوية، ضحكتكم شوية، هكذا يصير دائما يا اخي. قولوا لي شحال من وحده صار هكذا la plupart كامل. شوفوا ديك العسيله. انا لا استطيع، لا استطيع، ما قدرتش، ما قدرتش، pas pu. نقول لكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو ان شاء الله في les prochaines vidéos. ciao ciao l'équipe، ciao ciao.